دابا غندوزو للمثال الثالث اللي هو بي اف 3. بي غنتعرفو على لويز ديال بي. عندنا بي الزيت ديالو كيساوي 5 و اف الزيت ديالو كيساوي 9. غتسائلوا مناش كنجيب ديك 5 و 9؟ يعني من طابلو بيريوديك من هنايا انها هو بي عنده الزيت ديالو هو 5 و كاين اف الزيت ديالو هو 9. هو كلشي كاين طابلو بيريوديك. بالنسبه لبي الزيت ديالو كيساوي 5 خصني ندير ليه كونفيغوراسيون الكترونيك ديالو حتى هو. يعني هو 1 اس اس 2 2 اس اس 2 2 بي اس 1. من بعد ما درت لي كونفيغوراسيون الكترونيك هذه هي لا كوش دو فالونس. من بعد لا كوش دو فالونس غنحددو ليه لا كاز كوانتيك. لا كاز كوانتيك ديالو عنده اس دونك هي تربيعه وحده بي 3 تربيعات. يعني عنده هنايا اس اس 2 دونك يكون السهم طالع السهم هابط و بي اس 1 يكون واحد السهم. دونك بي شحال من نقطه كدير ولا شحال من شحال من نقطه ولا شحال من دوك الليبر. هنايا كاينه واحد الحاله خاصه كتسمى حاله خاصه هنايا بحال بي. هنايا عندنا جوج فارغين وهنايا جوج عامرين. عندنا وحده عامره وهنايا عندنا جوج تربيعات خاويين. هنايا يمكن لينا نديرو هاد الجوج نجيبوهم لهنايا حيتاش كيكونوا انتقالات الكترونات. انتقال الالكترونات راه كينتقلوا. دونك هنايا راه ممكن انني ندير بحال هاد الطريقه. ندير واحد السهم طالع هذا طالع وهذا طالع وهنايا غنحصل على ان بي كيدير 3 النقط بحال هاد الشكل. هاد بي تعرفنا عليه. دابا غنشوفو اف غنديرو اف الزيت ديالو كيساوي 9. غندير كونفيغوراسيون الكترونيك ديالو هو 1 اس اس 2 جوج اس اس 2 اي جوج بي اس 5. 5 زائد جوج 7 زائد جوج 9. لا كوش دو فالونس بطبيعة الحال هو هذا و لاكاز كوانتيك ديالو هو هذا ان عنده اس هنايا و عنده بي. بما انه هو عنده اس ان كيدير اس اس 2 عنده اس اس 2 يعني جوج تربيعات و عنده بي اس 5 غيدير تربيعه وحده تربيعه وحده. عنده سهم واحد سهم واحد سهم واحد هما 3 اسهم. يعني غنرجعو تاني غندير سهم هابط سهم هابط يعني هما 5 الاسهم. لقينا اف انه كيدير نقطه حيت عنده هنا واحد السهم هي نقطه ديالو. عنده هنا جوج نقاط جوج نقاط جوج نقاط مزيين دونك كتكون نقطه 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 بحال هذا الشكل. ندورو الورقه. عندنا هنايا ان بي كما كتشوفوا بي 3 النقاط و اف جوج مزيين جوج مزيين جوج مزيين و نقطه فرديه. داكشي اللي غنديرو هنايا بي 3 النقاط و اف كيدير جوج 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 و نقطه بحال هذا الشكل. هنايا شنو عندنا في المثال؟ عندنا بي اف 3 دونك غتكون شحال ديال اف عندنا 3 المرات غتكون اف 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 و واحد ديال بي.
بي كدير 3 النقاط كما كتشوفوا، 3 النقاط. اف كدير شرطة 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 نقطة، شرطة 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 نقطة، شرطة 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 نقطة، بحال هذا الشكل. من بعد غنربطوا النقاط، هي النقطة الأولى، الثانية، الثالثة. دونك فورميل دو لويس ديال هذا المثال بي اف 3 غيكون على هذا الشكل. ونمشيو للمثال التالي. المثال التالي عندنا فيه ان اف 3. ان اف 3 وهذا ان اف 3. هاد ان اف 3 غنديرو ليه حتى هو كونفيغوراسيون الكترونيك ديالو. خصنا هو الاول نتعرفوا على ان شحال من الزيد عنده، و اف راه فايت لينا درناه. دونك ان هو الزيد ديالو كيساوي 8، هو كما كتشوفوا هنايا كيساوي 7 ماشي 8 عفوا. غنديرو ليه كونفيغوراسيون الكترونيك ديالو ان زيد ايتيكالا 7. غيكون كونفيغوراسيون الكترونيك 1 اس اس 2، 2 اس اس 2 اي 2 بي. شحال خاصنا باش نكملو 7؟ 3. 3 زائد 2 5 زائد 2 7. ها كونفيغوراسيون اللي درتها. ها لاكاز لاكوش دو فالونس. لا بقى ليا لاكاز كوانتيك ديالو هو هذا، عندنا اس وعندنا بي بحال هذا الشكل. عندنا هنايا اس اس 2، دونك يكون واحد السهم طالع وواحد هابط. وبالنسبه لبي عندنا 3 الاسهم، 3 الالكترون، دونك يكون سهم سهم سهم. وغنديرو لو فورمول دو لويس ديالو، غيكون ان شحال من كيدير 1 مزوجين 2 نقاط مزديين نقطة ونقطة، و اف راه درناها نقطة اف فايت لينا درنا اف في المثال السابق. و لا فورمول دو لويس غتكون بهذه الطريقة. هاي كما كتشوفوا لا فورمول دو لويس غتكون بهذه الطريقة، لان اف درنا في المثال السابق راه هو هذا راه لا ميم شوز. وبالنسبه لان راه لقينا الزد ديالو كيساوي 7، ودرنا لا كونفيغوراسيون الكترونيك و لاكاز كوانتيك ديالو ودرنا فورمول دو لويس. ندوزو للمثال الاخر.